رمضان كريم وكل عام وانتم بألف خير. احلى شيء برمضان جماعات الاهل الاصحاب. واليوم جايب لكم مكان حيل حيل راح تحبوه وراح تقولوا لي رحم الله والديك، زكة بمجمع نخيل بغداد. ديكور المطعم مثل ما تشوفون شيء هيك عبالك جاي بالغابات، باماكن حلوة كلها زرع، مريح للنفسيه وللعين. اما بالنسبة للبوفيه، البوفيه متنوع بشكل خرافي، عندهم الحلويات الغربي والشرقي، عندهم انواع واشكال السلطات اللي تحبوها، الساندويتش، جامعين اغلب نكهات العربية من مطبخ سوري، مطبخ اردني، مطبخ العراقي، القوز بانواعه، وكل المطابخ الشرقية والغربية. يعني مسوي لكم بوفيه منوع حيل، حتى اللي يحبون الشغلات الصحية موجود عندهم اشياء صحية خفيفة. وهاي كانت الاطباق اللي حبينا نتذوقها، واني حيل حبيت الكبه اللبنيه لان طعمها كان حامض ويا النعناع ويا الصنوبر، ولا غلطة. وهاي كانت تجربتنا اليوم مطعم زكة، تجربة حيل حلوة، وشكرا على الاستضافة الأكثر من رائعة، ويا نفس نرجيلة ويا الحلو ويا أنغام العود، كانت ليلة خرافية لازم تجربوها. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تتابعوني، وأشوفكم بالفيديو الجاي. مع السلامة.